هل تريد أن تعرف ما يفكر فيه الناس قبل أن ينطقوا بكلمة؟ هل ترغب في كشف الأسرار الخفية وراء كل حركة، ابتسامة أو نظرة؟ في هذا الفيديو ستتعلم كيفية قراءة عقول الآخرين وفهم نواياهم من لغة الجسد والإيماءات ونبرات الصوت بطريقة لم تعرفها من قبل. ستكتشف الإشارات الدقيقة التي يخفيها معظم الناس، وستتعلم كيف تتحكم في ردود أفعالك لتصبح أكثر ذكاء اجتماعيا وهدوءا نفسيا. استعد لتفتح نافذة جديدة على عقول من حولك، ولن تنظر لهم كما كنت تفعل من قبل مرة أخرى. العقل يكشف نفسه في الحركات. كل حركة يقوم بها الإنسان، كل إيماءة صغيرة، هي رسالة غير منطوقة تخبرك بما يجول في داخله. ربما تمر بجانب شخص مبتسم، لكن ميل الرأس قليلا، أو شد الكتفين، أو لمسة متكررة على الوجه تكشف توترا أو قلقا لم يعلن عنه. في الاجتماعات، عندما يضع شخص يديه على الطاولة ويشد أصابعه، هذا قد يشير إلى الحيرة أو عدم اليقين. وعندما يميل أحدهم إلى الأمام، قد يكون متحمسا أو يسعى للتأثير عليك. حتى أصغر الحركات، مثل تذبذب القدمين أو حركات العين المتكررة أو النظر بعيدا للحظة، كلها مؤشرات يمكن أن تمنحك نافذة إلى عالمه الداخلي. مع الممارسة ستلاحظ أن العقل لا يستطيع إخفاء مشاعره بالكامل، فهو يظهر دائما في التفاصيل الدقيقة. الأشخاص الذين يبدون واثقين أحيانا يظهر القلق أو الشك في أصغر اهتزازات الجسد. المرأة التي تلتفت كثيرا أثناء الحديث أو تميل بظهرها للخلف قد تشعر بعدم الراحة أو الحذر. والرجل الذي يتحرك باستمرار يخبئ ربما شعورا بالتوتر أو الانفعال. الرائع في لغة الجسد أنها تعكس الحقيقة قبل أن تنطق الكلمات بها. عندما تدرك هذه التفاصيل، ستصبح قادرا على فهم ما يفكر فيه الآخرون حتى قبل أن يبوحوا به، وهذا يمنحك القدرة على التفاعل معهم بشكل أكثر ذكاء وهدوءا. وهنا يظهر دور الرواقية، فهي تعلمنا ألا نركض وراء انفعالات الآخرين، بل نراقب ونحلل بهدوء. فبدلا من الانفعال أمام توتر شخص ما أو ارتباك آخر، نحتفظ بهدوئنا ونفهم ما وراء الإشارات، وبهذا نتحكم في الموقف ونفكر قبل أن نتصرف. مع الوقت تصبح قراءة حركات الآخرين طبيعة لديك، وتصبح مهارة قوية تمنحك فهما أعمق للعلاقات الإنسانية، وتساعدك على التفاعل مع الناس بحكمة ووعي. الوجه المرآة الأكثر صدقا للوجه هو أكثر ما يكشف ما يختبئ في داخل الإنسان. إنه مرآة العواطف الصادقة وأعمق لغة غير منطوقة. كل حركة فيه، من حفيف الحواجب إلى توهج العين، تحمل إشارات دقيقة يمكن لأي ملاحظ متدرب أن يقرأها. تخيل أن شخصا أمامك يبتسم ابتسامة نصفية، قد يخفي وراءها شكا أو ترددا لم يعلن عنه، أو أن حركة بسيطة للشفاه تكشف قلقا داخليا لا يستطيع التعبير عنه بالكلام. العيون هي نافذة الروح، فهي تكشف مشاعر الخوف والفرح والدهشة والارتباك. نظرة خاطفة، تواصل بصري طويل، أو حتى رمشة عين متكررة، كلها تفاصيل تعطي إشارات قوية لمن يعرف قراءتها. حركات الحواجب، من رفع بسيط إلى انقباض خفيف، تكشف عن اهتمام أو شك أو غضب محتمل، بينما الابتسامة التي لا تصل إلى العينين قد تكون مؤشرا على خداع أو تصنع. السر هنا ليس في مجرد الملاحظة، بل في فهم السياق الذي تأتي منه الإيماءة، ودمجها مع باقي لغة الجسد والنبرة الصوتية لتكوين صورة دقيقة للعقل الذي يقف خلف هذا الوجه. كل تفصيل مهما كان صغيرا قد يكون المفتاح لفهم نية الشخص أو شعوره الحقيقي. ومع الحكمة الرواقية لا نكتفي بملاحظة ما يحدث أمامنا، بل نتعلم كيف نحافظ على هدوئنا الداخلي. فنحن لا نتحكم بما يفكر فيه الآخرون، لكن يمكننا التحكم برد فعلنا تجاه ما نراه. هكذا يصبح فهم تعابير الوجه أداة قوية ليس فقط للتواصل، بل للسيطرة على مواقفنا الاجتماعية واتخاذ القرارات الواعية دون اندفاع. الوجه إذن ليس مجرد وسيلة للتعبير، بل هو خريطة دقيقة للعقل الباطن. يمكن لمن يعرف قراءتها أن يكتشف ما لا يقال، ويقرأ بين السطور، ويكتشف المشاعر الحقيقية خلف الكلمات. هذه المهارة عند دمجها مع الملاحظة الصامتة والصبر تمنحك قدرة على التواصل العميق والفهم الحقيقي للآخرين، وتضع بين يديك مفتاحا لفهم ما وراء الأقنعة اليومية التي يضعها الناس حول أنفسهم. لغة الصمت، الأيدي والجسم لا يكذبان أبدا، فهي تعبير صادق عن ما يدور في عقل الإنسان قبل أن ينطق بكلمة واحدة. انظر إلى الأذرع المطوية، أو اليدين المتشابكتين، أو الأصابع التي تتحرك بلا وعي، ستجد أنها تحمل رسائل خفية عن مشاعر الشخص ونياته. ميلان الجسم إلى الأمام قد يدل على اهتمام وشغف،
بينما ميله إلى الخلف يعكس تحفظاً أو رغبة في الابتعاد. حركة القدمين أو أصابع القدم التي يعتقد الكثيرون أنها غير مهمة تكشف القلق أو التوتر أو حتى الرغبة في المغادرة. حتى تفاصيل بسيطة مثل لمس الوجه أو شد الرقبة أو تحريك الشعر، كل واحدة منها تشير إلى حالة نفسية معينة: القلق، التردد، الخوف، أو حتى الغضب المكبوت. الأشخاص الذين يتحدثون بكلمات متقنة ولكن أجسادهم تقول العكس، هنا يظهر الفرق بين الصدق والخداع. وفهم هذه الإشارات يمنحك القدرة على قراءة الموقف بدقة متناهية، لكن هنا يكمن السر الأكبر. الرواقية تعلمنا أن نراقب دون أن نحكم فوراً، وأن نتحكم في ردود أفعالنا مهما كانت لغة جسد الآخرين واضحة أو مضللة. فعندما تتعلم قراءة الأيدي والجسم، فإنك لا تستخدم هذه المعرفة للتلاعب بالآخرين، بل لتطوير هدوئك الداخلي وتقدير الموقف بدقة والتصرف بحكمة ووعي، مما يمنحك قوة اجتماعية حقيقية. مع الملاحظة الدقيقة ستتمكن من التمييز بين من يوافقك حقاً وبين من يبتسم على مضض، وبين من يخفي حزناً تحت ابتسامة مصطنعة، وبين من يشعر بالراحة والطمأنينة في حديثه معك. اليد والجسم يرويان القصة التي لم تروى بعد، ولديك القدرة على قراءة هذه القصة بعينك وقلبك معاً. فابدأ اليوم بملاحظة لغة الجسد. لاحظ حركة اليدين، وضعية الجسم، ميلان الرأس، حتى أدق الإشارات الصغيرة، وستكتشف أن لغة الصمت أحياناً أصدق من الكلمات نفسها، وأن فهمها يمنحك نافذة نادرة لعقول الآخرين وروحهم. نبرات الصوت والإيقاع. الصوت ليس مجرد وسيلة لنقل الكلمات، بل هو نافذة تكشف خفايا العقل والمشاعر. كل تغير في نبرة الصوت، كل تردد، كل ارتفاع أو انخفاض هو رسالة غير منطوقة يمكنها أن تكشف ما يخفيه الشخص عنك. تخيل حديثاً يبدو طبيعياً، لكن الصوت يتوقف قليلاً عند كلمة معينة أو يرتفع بشكل خفيف دون سبب. هنا تكمن الحقيقة خلف الكلمات. الصوت يخبرك عن الثقة أو القلق، عن الحيرة أو اليقين، عن الانجذاب أو النفور، دون أن يجرؤ الكلام على الإعلان عنها. ولذلك مراقبة نبرة الصوت مع لغة الجسد تعطيك صورة كاملة وأكثر دقة عن مشاعر الآخر ونياته. حتى الصمت له إيقاعه. توقف قصير بين الكلمات قد يعني التفكير العميق أو التردد، بينما صمت طويل يمكن أن يكشف الانزعاج أو الاحتفاظ بالمعلومة. كل هذه الإشارات الصوتية تصبح أدوات قوية لفهم الشخص دون أن يقول شيئا صريحا. الرواقية هنا تعلمنا درسا عظيما: لا تحكم على الآخرين بسرعة، ولا تدع تقلبات نبرة الصوت تفقدك هدوءك الداخلي. يمكنك ملاحظة كل شيء، لكن عليك التحكم في رد فعلك، أن تبقى هادئا ومتزنا، وأن تتصرف بوعي وحكمة. فالتدرب على ملاحظة الصوت ليس للتلاعب بالآخرين، بل لفهمهم بشكل أفضل، ولتعلم الصبر والسيطرة على النفس في كل موقف. مع الوقت والممارسة ستصبح قادرا على قراءة المشاعر والنيات من نبرة الصوت وحدها حتى قبل أن تكتمل الكلمات، وستجد نفسك تتفاعل بذكاء مع كل موقف، وتستطيع التمييز بين الصدق والخداع، بين القلق والاطمئنان، وبين الانشغال الحقيقي والانشغال المظاهر فقط. الصوت يصبح بمثابة خريطة خفية لعقل الشخص، وأنت تتعلم كيف تقرأ هذه الخريطة بخبرة وهدوء، كما يفعل الرواقيون الذين يراقبون كل شيء بصمت وحكمة دون أن يفقدوا توازنهم الداخلي أو هدوءهم النفسي. التحكم بالذات. الحكمة الرواقية فهم ما يفكر فيه الآخرون لا يعني أن تتحكم فيهم أو تستغلهم، بل يعني أن تتحكم في نفسك أولاً. الحكمة الرواقية تعلمنا أن القوة الحقيقية تكمن في ضبط ردود أفعالنا، لا في محاولة تغيير الآخرين، وأن نكون أحراراً من انفعالاتنا قبل أي شيء آخر. تخيل موقفاً صعباً: شخص يتصرف بغضب أو يتحدث بطريقة استفزازية. لغة جسده تكشف لك كل شيء، لكن الرواقية تعلمك أن لا تدع الغضب يسيطر عليك، أن تتنفس بعمق، وأن ترد بحكمة لا برد فعل عاطفي. الهدوء هنا ليس ضعفاً، بل قوة خفية وسلاح فعال في التواصل الاجتماعي. عندما تدرك ما يشعر به الآخر يمكنك التصرف بعقلانية وموازنة مشاعرك وتقديم ردود سليمة تظهر حكمة وثقة، وتحول الموقف إلى فرصة لفهم الآخر وتحقيق نتائج أفضل. كما أن التحكم بالذات يمنحك توازنا داخليا يجعلك لا تنخدع بالمظاهر ولا تتأثر بالكلمات الغاضبة أو الإيماءات الخادعة. كل إشارات لغة الجسد تصبح أداة للتعلم لا سلاحا للانتقام، وكل موقف صعب يحول إلى تمرين لتقوية صبرك ووعيك. الرواقية تعلمنا أيضا أن نميز بين ما يمكن تغييره وما لا يمكن تغييره، وأن نركز على تحسين استجابتنا لا سيطرة الآخرين علينا. هكذا
تصبح قراءة الناس أداة للتمكن الاجتماعي وللفهم العميق، ولتحقيق توازن عاطفي دائم، يضمن لك التعامل مع كل شخص بحكمة ووعي دون أن يفقدك هدوءك الداخلي أو سلامك النفسي. نصائح عملية لتطبيقها. لتصبح قادرا على قراءة الآخرين بذكاء وفهم أعمق، هناك خطوات عملية يمكنك البدء بها اليوم، وكل خطوة هي نافذة صغيرة لعقل الآخرين. أولا، راقب تعابير الوجه بدقة، ولا تكتفي بالنظرة العامة. لاحظ كل تفاصيل الحواجب، حركة الشفاه، وحتى ميلان الرأس، فهذه الإشارات تكشف ما يخفى خلف الكلمات. ابتسامة قصيرة قد تخفي شكوكا أو ترددا، وعبوس خفيف قد يدل على توتر أو قلق لم يصرح به. ثانياً، راقب لغة الجسد بالكامل. كيف يقف الشخص؟ ماذا تفعل يديه؟ أين تذهب قدماه أثناء الحديث؟ هل يلمس وجهه أو شعره أو ملابسه؟ هذه التفاصيل الصغيرة تخبرك كثيراً عن المشاعر الحقيقية، عن الثقة، عن التوتر، عن الرغبة في الانسحاب أو التقدم. ثالثاً، انتبه لنبرة الصوت والإيقاع. ليس فقط الكلمات، بل السرعة التي ينطق بها، قوة الصوت، صمتاته بين الجمل، حتى التردد الخفيف قبل الإجابة. كل ذلك يحمل رسائل غير منطوقة، يتيح لك معرفة ما إذا كان الشخص متوتراً، متحمساً، واثقاً أو متردداً. رابعاً، لا تحكم بسرعة، ولا تستخلص استنتاجاً من إشارة واحدة. اجمع كل التفاصيل معاً لتكون صورة متكاملة عن الحالة النفسية للشخص. فمثلاً، ابتسامة مع أذرع مطوية ونبرة صوت متوترة تشير إلى شيء مختلف تماماً عن ابتسامة مع جسد منفتح وصوت واثق. أخيراً، طبق الحكمة الرواقية. لاحظ كل هذه الإشارات بعين واعية، لكن تحكم في ردود أفعالك. لا تجعل انفعالات الآخرين تتحكم فيك، بل استخدم فهمك كأداة للتعامل بحكمة، لاتخاذ القرارات بوعي، وبناء علاقات أكثر صحة ونجاحا، مع الحفاظ على هدوء داخلي يضفي قوة ووضوحا على كل تفاعل تقوم به. هذه الخطوات مع الممارسة اليومية ستجعل منك شخصا قادرا على قراءة الآخرين، وكأنك ترى ما وراء الأقنعة، مع معرفة متى تتحدث، متى تصغي، ومتى تتصرف بحكمة. وهذا هو جوهر الفلسفة الرواقية في التعامل مع الناس. أمثلة واقعية. تخيل أنك تجلس في اجتماع عمل مهم، الجميع يتحدث عن مشروع كبير. أحد الزملاء يقول: أنا موافق تماما على الخطة. لكن بمجرد أن تراقب جسده تكتشف شيئا آخر. يديه مطويتان على صدره، كتفه متوتر، عينه تتفحص المكان بلا تركيز، ورأسه يميل قليلا بعيدا. كل هذه الإشارات تخبرك أنه غير مقتنع فعليا بما يقول، وأن هناك مقاومة داخلية يخفيها بالكلام فقط. لو تجاهلت هذه الإشارات قد تتخذ قرارات خاطئة، أما إذا لاحظتها يمكنك التعامل بحكمة، طرح الأسئلة الصحيحة، وفهم الحقيقة قبل أن تتفاقم الأمور. أو تخيل موقفا عائليا، امرأة تقول: أنا بخير، وابتسامتها نصفية، عينها تلمع بشيء من القلق، ونبرة صوتها تتغير بين الحين والآخر، حركات أصابعها متوترة على فنجان القهوة. هنا لغة جسدها تكشف شعورها الحقيقي بالخوف أو الحزن، حتى قبل أن تنطق بأي كلمة. مجرد مراقبتك لهذه التفاصيل تعطيك فرصة لتقديم الدعم الصحيح، والحديث بطريقة تلطف الموقف وتبني الثقة بينكما. ويمكن أن يكون المثال في مكان عام أثناء مقابلة جديدة. الشخص يبدأ بالحديث بحرارة، كلامه سلس، لكنه يتحرك باستمرار على الكرسي، يلمس وجهه بشكل متكرر، ويتجنب النظر المباشر. هذه الإشارات كلها علامات توتر أو عدم ثقة، وتخبرك أن هذا الشخص ربما يحاول إخفاء شيء أو يشعر بالقلق. إذا فهمت هذه الرسائل يمكنك التعامل مع الموقف بهدوء، اختيار كلماتك بعناية، وبناء علاقة قائمة على الفهم المتبادل. الجميل في هذه الأمثلة أنها تجعل لغة الجسد أكثر وضوحاً وواقعية، وتظهر كيف أن الملاحظة الدقيقة والتفاصيل الصغيرة يمكن أن تكشف ما يختبئ خلف الكلمات. هذه المشاهد اليومية تثبت أن قراءة الآخرين ليست علماً سحرياً، بل مهارة عملية يمكن لأي شخص تطويرها بالممارسة والصبر والملاحظة المتأنية. القدرة على قراءة الآخرين ليست مجرد موهبة فطرية، بل هي مهارة يمكن لأي شخص تطويرها بالملاحظة الدقيقة والانتباه المتواصل. كل حركة صغيرة، كل إيماءة، كل تغيير في نبرة الصوت يحمل رسالة خفية يمكن أن تكشف ما يختبئ وراء الكلمات. إذا تعلمت أن تلاحظ بعناية ستتمكن من فهم الأشخاص حولك على مستوى أعمق، ليس فقط لمعرفة ما يفكرون فيه، بل لفهم مشاعرهم واحتياجاتهم ونواياهم الحقيقية. تخيل نفسك في اجتماع عمل مهم، وكل تصرف لكل زميل يعطيك معلومات قيمة عن مدى اقتناعهم أو ترددهم، عن دوافعهم الخفية، عن قلقهم أو ثقتهم.
أو تخيل موقفا عائليا أو اجتماعيا حيث يمكنك أن تدرك شعور أحدهم حتى قبل أن ينطق بكلمة واحدة من خلال نظرة عينه، حركة يده أو ميلان جسمه. هذه القدرة تمنحك ميزة غير عادية لأنها تسمح لك بالتفاعل بذكاء، بتصرف مدروس، وليس برد فعل عاطفي سريع. لكن المفتاح الحقيقي هنا لا يكمن فقط في فهم الآخرين، بل في التحكم في نفسك. الرواقية تعلمنا أن التحكم في ردود أفعالنا هو جوهر القوة الحقيقية. فالإنسان الذكي اجتماعياً هو من يستطيع أن يراقب، يقرأ ويحلل، ثم يختار أفضل طريقة للتصرف بهدوء ووعي، بعيداً عن الانفعال أو الحكم السريع. بهذه الطريقة تصبح قادراً على التعامل مع المواقف الصعبة، فهم الدوافع الخفية للآخرين، وحتى إدارة النقاشات بطريقة تجعل الآخرين يشعرون بأنك تفهمهم دون أن تسيطر عليهم. مع التدريب المستمر ستلاحظ تحسناً تدريجياً في قدرتك على قراءة الناس، وستجد نفسك أكثر وعياً بكيفية تأثير كل تصرف أو كلمة على من حولك. ستصبح أكثر هدوءاً وثقة في نفسك، وأكثر قدرة على التكيف مع أي موقف، وأكثر نجاحاً في علاقاتك الشخصية والمهنية. كل يوم سيكون فرصة لتطبيق ما تعلمته، وكل تفاعل سيكون تمريناً لتطوير مهارتك، لتصبح في النهاية شخصاً يرى ما وراء الأقنعة، ويستطيع فهم الآخرين بعمق وحكمة، بينما يظل هادئاً، متزناً، ومسيطراً على انفعالاته. هذا هو المفتاح النهائي: الملاحظة الواعية، الفهم الدقيق، والتحكم في النفس، ثلاثية تجعلك تتقن فن قراءة الآخرين، وتفتح أمامك آفاقاً جديدة للتواصل الذكي والفهم العميق لكل من حولك. ابدأ اليوم بالتدريب على ملاحظة لغة الجسد والإشارات الصغيرة. ستجد نفسك تصبح أكثر ذكاءً اجتماعياً، وأكثر هدوءاً وثقة، وأكثر قدرة على فهم الناس والتفاعل معهم بوعي. اشترك الآن لمزيد من الفيديوهات حول تطوير الذات والفلسفة الرواقية. اضغط إعجاب وشاركنا في التعليقات. هل سبق وأن لاحظت لغة جسد شخص وكشفت نواياه قبل أن يتكلم؟